الشيخ خالد والفريق اللي معاه، شغل 100 100، والخامه اللي اختارها فعلا خامه. الله ينور يا باشمهندس، تسلم ايديك والله، الواحد يتشرف انه يتعامل معاك يعني. الشغل زي ما انتم شايفين زي الفل اهو. بس هناخد راي الباشمهندس حسن صاحب المطبخ. جزاك الله الشيخ خالد، بصراحه شغل ما شاء الله واللحمات مظبوطه، ومعاه صناعيه بصراحه محترمين، وهو بيشتغل بايده، ودي من النوادر ان هو حد بيشتغل بايده يعني. شكرا يا باشمهندس. هناخد بقى راي المدام بقى. انا يا جماعه يعني الراجل ده انا جبته من على الانترنت، من على الفيديوز بتاعته من على اليوتيوب، لان انا كنت حاسه ان انا عندي مشكله في الرخام الاولاني، وكنت عايزه اعرف طريقه ازاي ان انا اتست الرخام اللي معايا ده، يعني اتست الرخام اللي معايا ده اعرف هو كوارتز ولا لا. فهو كان حاطط فيديو ان انا لو جبت اي آلة حاده خربشت بيها على الرخام، يعني مثلا يا جماعه ادي السكينه اهي، لو انا جبت اي آلة حاده خربشت بيها الرخام تسطر زي القلم الرصاص، وبايدي بمنتهى البساطه امسحها، او باي حاجه حته او اي حاجه مثلا مبلوله امسحها. الشغل والله انت يا عم خالد احسن راجل صنايعي شفته. انا راجل مقاول معماري وبشغل جميع الصناعيات، انت الوحيد بالصلاه على النبي، الله يبارك لك، عندك ضمير في شغلك والله ينور عليك بصراحه يعني. انا مش مجامله ليك انت، انا بتكلم بالحق، انا راجل مقاول ومعروف الحمد لله، وعمل احلى شغل عندي، وجبته من على النت كده، يعني ما ولا معرفه ولا بتاع، بس لما جه عندي قابلته اول مره عرفت هو راجل صنايعي من اساس الشغل بتاعه. مواعيد محترمه واداء كويس جدا بصراحه، والشغل بيتكلم عن نفسه. واحلى حاجه عندنا هنا في المطبخ ان انت جايب المطبخ على قطعتين يعني. يعني حملت على نفسك كاهل ان انت تنقل طول الطاوله كله عشان تيجي سليمه، عشان تديني المساحه دي كلها، ده كله في ايه؟ من غير ولا لحام، ما فيهوش ولا لحام واحد، غير واحد بس في المطبخ اللي هو في الفصل بتاعي. جاسر، عايزين تدي رايك للناس على اليوتيوب في الشغل وفي المعامله قبل الشغل. في الشغل والاحترام بجد والله العظيم، واللي يعز ويذل ما حد يشتغل الشغل ده في بلدنا عامه. وانا لما لقيتك عامل شغل كتير فاهمني، اتصلت عليك من على النت وطلعت راجل محترم بامانه الله، وجيت عملت اللي انا عاوزه. اللي انت عاوزه ولا زياده؟ لا، ما انا لسه بقول لك واكتر من اللي انا عاوزه، حتى انا كنت في دماغي حاجه راي حضرتك انت قلت لي عليه الصح. وفي التعامل استاذ خالد بسم الله ما شاء الله عليه، من الناس المحترمه جدا، الفينش بتاعه محترم، تقفيل الشغل كويس، اسعار كويسه، وكل شغله بسم الله ما شاء الله. ثانيه بالنسبه للوقت، في انجاز في الوقت كويس، مواعيده ملتزم بيها بسم الله ما شاء الله عليه، ربنا يبارك له. الشغل ادينا رايك في الشغل هنا وفي البيت التاني. احنا ما صورناش في البيت التاني بقى، ابقى صور وابعت لنا انت فيديو. لا بصراحه الشغل ممتاز، حاجه فوق الوصف، تمام، بما يرضي الله، حاجه فوق ما كنت اتوقع، حاجه ممتازه بصراحه. المواعيد بقى والفلوس والتعامل، المواعيد تمام، وانت بامان بما يرضي الله خدتنا ورحت شقه تعبان، ويوم كامل قضيناه هناك، وقعدت تلف معانا اليوم ده لغايه عشان نجيب انضف حاجه، اذا كانت خامه والوان وكل حاجه، والمواعيد تلزام 100 100. زي ما اتفقنا مفيش اي جديد، بما يرضي الله والله الراجل ده. الله يخليك يا حاج عادل، شكرا. وحمدي ادينا رايك في الشغل والفينش. الشيخ خالد انا اتصلت بيه، انا كنت مستعجله قوي، كنت عايزه اجي قبل رمضان الحق اعمل الشقه وكده، قعدت اقول له لو ان هو كان معاه شغل كتير وكده، بس قلت له ايه يعني املي فيك كبير الصراحه. بالنسبه بقى للشيخ خالد بجد والله العظيم، مش عشان هو ان انا بصور او كده، اكنه بيعمل في بيته، عنده ضمير، مواعيده طبعا انا قلت لكم ضمير، امانه بامانه والله يعني بجد. انا حاسه ان هو ايه بيعمل في بيته. وعلى فكره في كل شغله كده انا عارفاه من على اليوتيوب، انا ما كنتش اعرفه، لكن انا اصلا عارفاه بردك من على صفحته على اليوتيوب. وتحسي ان حد يعني من اهلك هو اللي كل طلباتي بيعملها واكتر. لا والتفاصيل بيعمل الجوده ما شاء الله عليه بجد. انا عندي مطبخ تاني في يعني ده مطبخي التاني، انا كنت عامله قبل كده مطبخ بس ما فيش اصلا اي وجه مقارنه في الرخام الصراحه، الله يبارك له بجد بجد. من الناس القليله قوي اللي تلاقيها تشتغل بالضمير ده وبالاتقان والفينش الرهيب اللي انتوا شايفينه، فالله يبارك له بجد بجد ويجازيه خير على كل اللي بيعمله.
لان فعلا انا ما كنتش مصدقه او متوقعه ان هو هيعمل لي في الفتره دي. بس بجد تسلم ايده ويجازيه خير ويبارك له الشيخ خالد. شكرا يا ام حمدي، والشهاده بتاعتك دي يعني شهاده نعتز بيها، بس هي محتاجه شهاده ابو حمدي بالمره. ربنا يبارك لك وتسلم ايدك، وبسم الله ما شاء الله يعني عاجبني التفاصيل قوي والفينش بتاع الشغل، وما سبتش حاجه بصراحه ان احنا نرجع بعد كده نتكلم فيها. بسم الله ما شاء الله يعني اللهم بارك، ربنا يبارك لك ويزيدك من فضله ويحبب الناس فيك. مع رأي الأستاذ جورج، وإحنا عاملين له زي ما قلنا شغل قبل كده. بجد تسلم إيدك، شغل زي ما بيقولوا فاخر من الآخر. يعني شغل عالي جدا، ودي تاني مرة نعمل شغل مع حضرتك، وبإذن الله مش هتبقى آخر مرة، هنعمل شغل تالت ورابع وخامس إن شاء الله. والله ينور بجد على الكوارتز ده، تحفة جدا، إنه خامته جميلة وكلون وكخامة جميل جدا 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 جدا. احلى كمان من اللي انا كنت متوقعاه. الرخام جميل قوي قوي قوي، ما بيسيبش علامه، يعني كان في حته خربوشه يدوب بس بشويه ميه طلعت. ده يعتبر ثالث مطبخ في التعامل معاك، وبجد تسلم ايديك على كل حاجه انت عملتها لنا. الكوارتز تحفه، وحوض المطبخ ده حلو جدا قمر قوي، يعني انا كان نفسي اعمله من زمان من الحوض الرخام ده، شكله جميل، وبجد تشكر على تعبك والحاجات الحلوه اللي بتعملها لنا، يعني ان شاء الله باذن ربنا يعني ما يكونش اخر تعامل. تسلم ايدك يا عم خالد، وربنا يخليك، وكل سنه وانت طيب. حضرتك في الشغل وفي المواعيد وفي المعامله. اول طبعا شكرا جدا لحضرتك، يعني الشغل حلو جدا زي ما انت شايف كده. الرخام الكوارتز جت احسن ما احنا كنا عايزين كمان، يعني بشكل جميل جدا، والصنعه جميله جدا. الالتزام بالمواعيد يعني بالثانيه او بالشعره بالوقت، يعني دي حاجه حلوه جدا. والسعر بصراحه كان سعر كويس جدا بالنسبه لنا، وكان سعر تنافسي، وكان احسن الاسعار في السوق بصراحه. شكرا جدا لحضرتك، ودايما ناجح كده باذن الله. مين صاحب المطبخ؟ الدكتور محمود هيقول لنا رايه. السلام عليكم. كوارتز من تنفيذ الشيخ خالد. انا اللي بصور المطبخ بنفسي، ده مطبخي، انا اسمي محمود. انا بشكر الشيخ خالد طبعا على الكوارتز اللي هو عامله. الله ينور. انا بصور لكم كده كل التفاصيل الموجودة عندي. مفيش تقريبا فواصل كتير في الكوارتز. الفتحات مظبوطة. الناس النهاردة قعدت من الساعة تقريبا 9 لحد دلوقتي اللي هي تقريبا الساعة 4:30 5. طلعوه بشكل جميل، ودي الصورة كده من بعيد. بتمنى له طبعا التوفيق في أي شغل جاي، وبرشحه طبعا لأي حد بمستوى الشغل اللي هو بيعمله. شكرا لشيخ خالد. مهندس ادينا حضرتك كده في الكوارتز. لا بصراحة شغل ممتاز يا حاج خالد، أنا بصراحة مكنتش متوقع إن هو يعني حاجة تطلع بالنظافة دي وبالشياكة دي بصراحة، يعني ولا خدش ولا بقع ولا أي حاجة. المواعيد بقى حتة والبتاع جاي من حتة واحدة، ولا وصلات ولا أي حاجة. المواعيد بقى يا باشمهندس؟ لا بصراحة المواعيد محترمة جدا جدا. احنا واخدين معاك بالجرام قبل الميعاد، والله قبل الميعاد بيوم كمان. شكرا يا باشمهندس. المدام تحب تقول حاجة؟ رأي المهندسة صاحبة المطبخ، ونرجع لكم تاني. طبعا الشيخ خالد يعني غني عن التعريف، انا طبعا عارفاه عن طريق قناته اللي على اليوتيوب. هو شخص يعني يتوثق فيه من غير ما تشوفه، من فيديوهاته. والله يبارك له شغله، يعني الله يفتح عليه، يعني شغل يعني اخر جمال وتشطيب، يعني نظافه، والله يبارك له. شخص مريح حتى في التعامل، وشخصيه ذوق، وربنا يبارك له. باشمهندس ادينا راي حضرتك في الشغل الكوارتز. والله بصراحه الشغل حلو جدا بصراحه، يعني كفينش وكشغل وكتركيب برضو، يعني حاجه كويسه جدا. والمواعيد كويسه جدا طبعا، يعني كل حاجه جاهزه بالمقاسات الصح، ويعني مفيش اي تعديل حصل نهائي. ده غير زائد كده الامانه والضمير طبعا، زائد النظافه طبعا، يعني دي حاجه كويسه جدا يعني بقى كده بعد ما خلص. الله ينور عليكم يا جماعه، شغل جميل، تسلم ايديكم يا رب. المواعيد بقى اللي انتوا تعبتونا فيها. انت اللي تعبتنا في المواعيد. لا اوعي، محدش هيصدق محدش هيصدق. لا المواعيد تمام الحمد لله، والحمد لله خلصنا اهو.
دكتور عايزين رأي حضرتك في الشغل بقى. لا ما شاء الله شغل درجة أولى نظيف محترم، وأهم من الشغل إنك أنت إنسان محترم ملتزم، مواعيدك مظبوطة، شغلك مظبوط، ودي أنا شهادة أشهد بها أمام الله. عايزين رأي حضرتك في الشغل وفي المواعيد وفي التعامل. شغل الشيخ خالد شيحة، شغل متميز من الكوارتز ومصنعية بصراحة ممتازة، ويعني أنا بشكره جدا على الفينش والشغل العالي، ويعني بصراحة حاجة متميزة جدا وحاجة محترمة يعني. شكرا يا دكتور جزيلا والف مبروك عليكم. وعلى رأي الباشمهندس صاحب المطبخ في بس ما شاء الله عليك يعني نفذت لنا اللي احنا عايزينه، والفينش ما شاء الله عليك يعني. والمواعيد بقى، مواعيد الشغل. لا مواعيد الشغل الله ينور، احنا فعلا اشتغلنا على مرحلتين، والشيخ خالد في ميزه احنا بننزل معاه، اخترنا الرخام بنفسنا، وبعد كده هو قطعه واتفقنا على ميعاد جه يركب فيه، وانا بشكره ان هو جالي في ليله العيد، فبجد بشكره جدا. كان يوم الجمعه وهو جالنا فيه، فربنا يبارك له يعني، وبنصح اي حد ان هو يتعامل معايا. ماشي يا باشمهندس. شكرا جزيلا محمد في الشغل بتاعنا، ونرجع لكم تاني. باشمهندس ادينا رايك في الشغل بقى الكوارتز. لا الصوت، علي صوتك. تسلم ايدك يا باشمهندس خالد، الله ينور يا باشا. تركيب مخروش وميه. والمواعيد بقى عشان الراجل اللي هيتجوز بكره ده. المواعيد يا باشا والله احنا عملنا اللي علينا والباقي على الله. الاضاءه وحشه مش مطلعه الشكل حلو. المهندس خالد، استاذ خالد من الناس الثقه جدا جدا يعني. انا كنت عملت بحث كتير ودورت كتير جدا على ان لازم يجي حد امين يعمل لي الشغل المطلوب، وما شاء الله اللهم بارك استاذ خالد من الناس الثقه الفنانين الصراحه. عمل الموضوع احسن كمان من اللي انا كنت عاوزاه، فربنا يبارك له يا رب ويفتح عليه ويوسع عليه كمان. الله يخليك. ابو مريم بقى بالمره. ابو مريم ربنا يبارك لك يا استاذ خالد، تسلم على الشغل، الله يبارك لك، متشكرين جدا. مش عارفين نقول لك، مش عارفين نشكرك ازاي بصراحه. الله يخليك. المواعيد بقى يا ابو مريم، مواعيدنا 10 على 10. لا المواعيد ممتازه، وما شاء الله الشغل بيخلص بسرعه وانجاز، اللهم بارك. حاجه يعني انا ما كنتش متخيله ان بالسرعه دي المطبخ يخلص، ما شاء الله احسن مما كنت عاوزه كمان. وصراحه استاذ خالد فنان يعني، حتى انا ما صورتش هنا، ما صورتش هنا علشان مش متقفل، عايز لسه مبيض محار، بس انا كنت طالبه ادخل اتعمل احلى مما انا كنت عاوزه الصراحه. ربنا يبارك له استاذ خالد. رايح فين؟ على ادينا راي حضرتك بقى في الشغل. ها؟ اللي حضرتك عايزه، بس علي صوتك شويه. ما شاء الله الشغل جميل جدا جدا، انت راجل ذو ثقه وامانه. الموضوع كله انا شفت لك فيديو على اليوتيوب وعجبني شغلك وعجبني كوارتز. التليفون معاك، انت راجل في عندك مصداقيه في المواعيد، الامانه في العرض، ما شاء الله يعني. شكرا، ربنا يجازيك خير، وان شاء الله باذن الله في تعاون تاني وتالت ان شاء الله باذن الله. شكرا يا باشمهندس. الله يبارك. السلام عليكم، معكم باشمهندسة أسماء ماسكة فيلة دكتور أمجد. كنت عايزة أشكر أستاذ خالد على مادة الكوارتز. صراحة أول حاجة عايزة أشكره على المواعيد، بصراحة تعاقدت معاه في يومين وسلمني في نفس الميعاد، ما تأخرش. لحمات الحاجة كويسة جدا بصراحة، شغله حلو جدا. وبأكد كمان على المواعيد، بصراحة ما فيش صنايعي دلوقتي تكلمه على حاجة وتتفق معاه يعني ويظبط معاه في المواعيد. المطبخ اهو كله بصراحة شغله رائع، أحب أشكره مرة تانية، والدكتور طبعا بيشكره. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أنا الدكتور أمجد، استشاري لأمراض البطنة والكلى. الحقيقة أنا كنت تعاملت مع الأستاذ خالد بخصوص الكوارتز احنا فكرنا فيه وحاولنا نبحث انا والمدام، لقينا افضل حد كان الأستاذ خالد. الصراحة لما اتعاملت معاه حاجة في منتهى الأمانة، في منتهى الذوق. المنتج تبعه كان جميل جدا من حيث المتانة والبوليشنج، لما اتعمل كان حاجة مظبوطة جدا. في الاتفاق بقى قبل كده كان حريص جدا في مواعيده، وحاجة في منتهى الانضباط الصراحة في التسليم، في الفينش. انا عملت معاه طبعا الحمد لله، الكيتشن عندي كان كبير، عملت معاه الكيتشن وعملت معاه كمان الحاجات اللي كانت في التويلت. الصراحة
جميل، الوان مبهره جدا. عملت اللون الرصاصي، عملت اللون الجري يعني، عملت اللون كمان الازرق في الحمامات. دقه متناهيه جدا في الشغل، حرصه الدائم على كل معلومه، على كل تفصيله، على كل شيء. في الاخر خالص الصراحه المنتج زي ما انتم شايفينه كده خرج حاجه رائعه جدا، شكل جميل شيك جدا، متانه، صلابه، بوليشنج ممتاز. فالحقيقه يعني انا بنصح بشده بالاسطى خالد لاي حد بيفكر يعمل الكوارتز في المطبخ بتاعه. الله ينور يا حاج خالد، والله على الشغل بسم الله ما شاء الله، باين جدا نظافه الشغل، واهم حاجه هنا الدقه. يعني بص الفاصله مثلا اللحمه، مش لحمه عشان اللحمه غلي، اللحام. اللي عاجبني ان الرسمه ماشيه مع الرسمه ولا كأن في لحام اصلا. كلمك والله. المواعيد؟ لا الله ينور والله، مواعيده تمام وزي الدنيا زي الفل. ربنا يخليك. محمد ادينا بس رايك في الشغل. والله ينور طبعا الخامه، ومع انها تعبتك وكل حاجه بس تسلم ايديك يعني. انت جاي كده صوت وصوره، ايه رايك ابقى اشيل بس مش هينفع اشيل الصوره بقى عشان تفرق بقى عادي يعني ماشي صوت وصوره. طيب محترم. الله يخليك. تسلم ايديك يا باشا والله ينور عليك. ناخد بقى راي الدكتور في الشغل. اتفضل يا دكتور، قول لنا رايك في الشغل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، الله ينور حاج خالد. حاجه زي الفل يعني، وتسلم ايديكم، وحاجه حلوه قوي يعني ما شاء الله. الله يخليك. المواعيد يا دكتور بقى، المواعيد الشغل ومواعيد. لا المواعيد في التزام ممتاز جدا جدا بالنسبه للمواعيد، يعني ما فيش خلف في المواعيد ولا حاجه خالص.